يا شعر دامك مسندي فأنا بشد بك الحزام، وأنت تتولم للمهمات الصعيبة واستعد، بعطيك أنا الخوذة وبمدك بمصقول الحسام، ورد بك حيض المنايا لين حتى أنك ترد. ترى العظايم مالها غير الصناديد العظام، ولا الضعيف يعتريها الضعف لو قام وقعد. البارحة عي المنام يطاوع الجفن وينام، والحال ما يعلم به إلا الواحد الفرد الصمد. والعين من كثر الدموع الزرق غاشيها عسام، كان القذاه بوسطها أو كان صايبها رمد. والمشكلة يا للفطر ما هي كلام في كلام، المشكلة منها جميع أطراف جسمي ترتعد، خايف يباغتنا غضب رب سريع الانتقام، ونصير عبرة ويتغشانا العذاب وننحصد بأسباب من لجل الغرام، ونعنب ذاك الغرام قبل يدين اللي يحب وقدم محبوب السجد. سجدة ما هي لله حرام في حرام في حرام، وأنا أبرأ ربي من الشرك وفساد المعتقد. ويا رب من صلى وحج وأنفق لوجهك وصام، ويا من علي أنعام جودك ما لها حد وعدد. أنا لك العبد الفقير اللي على الدين استقام، آمنت بأنه لا إله إلا أنت يا واحد أحد. ولك ارفع يدين التضرع في الصيام وفي القيام، ولاني بآمن زلتي مهما أجد وأجتهد، مذنب ومن كثرة ذنوبي ما تشايلها العظام. والعفو عفوك مطلبي يا رب من قبل وبعد، ورضاك عني يا عظيم الشان شفي والمرام، لأن من ترضى عنه يعيش في أمن ورغد. وآخر دعائي يا ولي العرش يا رب الأنام، يا من شين غر المزون اللي بها برق ورعد، رحماك لا تغضب علينا سريع الانتقام، يقولها اللي ما لغيرك يا من الوجه سجد. يا شعر وردني على الجزلات ميراد الحيام، خبرك لا مني طلبتك حاجة أبشر بس سعد، خلك على خبري معك حسب الثقة والاحترام، وأنت ما دام انك بليغ في الأساليب الجدد، خل الكلام اللي تفوه به مناسب للمقام، ترى البنادم لو يطول العمر يرجع للحد. إن قمت هالمرة معي والله لعديك الملام، العلم مجهد في مضامينه ويبغى له جهد. يا من العين يا محمد حاربت حلو المنام، الناس ناموا والعيون القشر طاولها السهد، من قصة في الكون كله ما لها شرع ونظام، يهتز من هول المصيبة كل مسكان وبلد، وجه سجد للعهر جعل مات ما هو للرحام، وعسى مصيره مثل قول الله فايات المسد، حتى يعرف الحب مما جاه ويعرف الهيام. أبوك يحب المذلة واللي يحب النكد، يا فزعة الله كيف صارت بنت يعبدها غلام، يا فزعة الله كيف صارت بنت يعبدها غلام، ما جابها الله في الكتاب ولا عن محمد ورد، كيد النساء وإبليس منها نصف خلق الله عدام، مذكور حتى في الكتاب منفذات في العقد، قلها وأنا بقولها والله يكافينا الأثام، ويقولها اللي غير معبود الخلايق ما عبد، سجده لغير الله حرام في حرام في حرام، ما جابها الله في الكتاب ولا عن محمد ورد.